تحياتي أعزائي المشاهدين مرة أخرى مع فيديو جديد. هذه المرة الفيديو هو عبارة عن فيديو علمي أكاديمي، وهو جزء من سلسلة من الفيديوهات تحمل عنوان فلسفة ميكانيك الكم. طبعا في البداية بحب أذكركم أعزائي لا تنسوا ضغط زر الاشتراك وتفعيل زر الجرس واللايك. طبعا سأتطرق في هذا الفيديو إلى مجموعة من الأفكار الأساسية في الفيزياء الكمية، وهي عبارة عن مجموعة من التجارب الأساسية، ولا بد لكل طالب أو دارس في الفيزياء أن يمر على هذه التجارب. طبعا سنتناولها من حول طبيعة الجسيمات الأولية، الإلكترون، الفوتون، وكذلك الجسيمات الأولية الأخرى. طبعا التجربة التي سأتناولها الآن هي تجربة مألوفة جدا، ومعروفة لدى معظم الدارسين، وهي تجربة أساسية وتجربة لها نكهة خاصة في ميكانيك الكم، وهي تجربة الشقين. ليكن لدينا منبعا للإلكترونات، مدفع إلكتروني كما هو واضح في الصورة، وحاجز يحتوي شقين A و B، وحاجز آخر يحوي كواشف، توجد عليه كواشف لالتقاط الإلكترونات. هذه الكواشف تلتقط بنقط محددة الإلكترونات، أي تلتقطها كجسيمات، وهذه الكواشف مرتبطة براسمة بيانات. هذه الراسمة البيانات تعطينا منحنى يدل على كثافة تواجد الإلكترونات التي تصل إلى هذا الحاجز أي الكواشف. هلا في التجربة التالية نقوم في البدء بإغلاق أحد الفتحات أو الثقوب أو شق أحد الشقوق، وهو الشق كما هو واضح في الصورة، الثقب B، كما هو واضح ثقبان A و B. عندما نغلق أحد الثقبين وليكن B، فإن الكواشف تسجل على الراسمة المنحني الأحمر كما هو واضح في هذا الشكل، وهذا المنحني يبين كثافة تواجد الإلكترونات التي التقطها الحاجز الذي يحوي على الكواشف. هلا نقوم الآن كما هو واضح في التجربة التالية، نغلق الشق A كما هو واضح، ونفتح الثقب B. كذلك أيضا فإن الحاجز الذي يحتوي على كواشف الإلكترونات يسجل على الراسمة المنحني البياني الأحمر التالي، حيث يمثل هذه الذروة تجمع الإلكترونات التي التقطتها الكواشف. هلا عندما نفتح الشقين معا، من الشيء المنطقي أن نتوقع أن المنحنى الذي
سينتج على الراسمة كالتالي، هو عبارة عن المنحني الأول زائد المنحني التالي، وبالتالي سنحصل على هذا المنحني الذي يحمل ذروتين. ولكن في الواقع الراسمة تعطينا هذا المنحني كما هو موضح في الشكل التالي. إذن عندما فتحنا الشقين معا فإن الراسمة والكواشف تعطينا هذا المنحني حول تجمع وكثافة الإلكترونات، ونجد أن معظم الإلكترونات تتجمع في المنتصف المسافة بين الشقين. هلأ هذا الرسم البياني مشابه تماما للرسم البياني الناتج عن تداخل الأمواج. هلا لكن الكواشف تلتقط الإلكترونات في مواقع محددة أي كجسيمات، ويحدث معظم وجود الإلكترونات كما ذكرنا في منتصف المسافة بين الفتحتين على الشاشة. هلا الآن إذا كانت الإلكترونات جسيمات وفقا لمفاهيمنا التقليدية، ولكنه في الواقع حسب هذه التجربة فإن الإلكترونات تتصرف بشكل مغاير لمفهوم الجسيم. لقد فشلت جميع المحاولات لإعطاء شكل هندسي للإلكترون، وهذا ما سنتطرق إلى ذكره الآن، إلا أننا نعلم أنه لم يرى أحد إلكترونا يعني الإلكترون غير مرئي، ولا يستطيع أحد رؤيته حتى نعرف ما هو وطبيعته، هل هو جسيم أم غير جسيم، موجي أم غير موجي. كما تكشف هذه التجربة عن أسئلة مهمة جدا. يعني هلا إذن هذه التجربة تبين لنا يعني أن الجسيم، يعني تصرف الجسيم تصرف غريب جدا، فإذا اعتبرناه جسيما أي محدود له حيز معين، فهذا التصرف وهذا السلوك مثير للغرابة. وكذلك تكشف التجربة عن أسئلة مهمة جدا. إذا كان الإلكترون جسيما، فكيف تعرف هذه الإلكترونات أن الفتحة B مفتوحة أو مغلقة لتذهب وتتجمع في منتصف المسافة؟ لاحظنا قبل عندما كانت الفتحة B مغلقة أين تجمعت الإلكترونات، وعندما فتحنا الفتحة B والفتحة A فنلاحظ أن الإلكترونات تجمعت في مناطق مختلفة. لكن إذا كانت الإلكترونات عبارة عن موجات، فإذا لم تكن جسيم هناك طبيعتين أساسيتين بالفيزياء التقليدية الكلاسيكية، هي مفهوم الجسيم ومفهوم الموجة. طبعا جميع الظواهر الفيزيائية ندرسها ضمن هذين المفهومين الأساسيين، مفهوم الجسيم ومفهوم الموجة، ونحاول أن نفسر جميع الظواهر بالكون بهذين المفهومين التقليديين. الآن نحن لا نمتلك غير هذين المفهومين الجسيم والموجة. هنا سنلاحظ كيف أن هذه الطبيعة لا تقبل الموجة عكس الجسيم. الجسيم هو ثابت ويمتلك حيز من الفراغ وثابت لفترات طويلة بهذا الحيز، مفهوم الجسيم. أما الموجة كما نلاحظها في الطبيعة
تتمدد وتتوسع. الإلكترونات أظهرت نوع من التداخل أشبه بالأمواج. الآن إذا كانت الإلكترونات عبارة عن موجات، فكيف تتقلص هذه الموجة عند نقطة ما عندما يلتقطها الكاشف يلتقط الإلكترون بنقطة معينة، فإذا كانت موجة فالأمواج تتوسع، فالإلكترون يتوسع مع الزمن، لأنه بحسب التجربة أبدأوا الإلكترونات مظاهر تداخل وهي مظاهر معروفة للأمواج تماما. ولكن عندما يلتقط الكاشف يلتقط إلكترون بحيز معين ونقطة محددة. إذن كيف نفهم هذه التجربة؟ الإلكترون موجود طبعا، ولكن ما هي حقيقته؟ وهل من المستحيل كشف حقيقته؟ بدأت الآن أسئلة ذات طبيعة فلسفية بالظهور. هل إدراكنا لحقيقة أو إدراكنا للحقيقة يحتاج أيضا إلى إعادة نظر؟ الآن تمام. هلا المشكلة اللي صارت إنه الإلكترونات خرجت من الثقبين، عطت أو من الشقين A و B، عطت شكل تداخل الأمواج، وهذا يدل على أن الإلكترونات ذات طبيعة موجية. هل هي أمواج؟ ولكن الكواشف اكتشفت بنقطة محددة الإلكترون، التقطت إلكترون محدد بنقطة محددة الكواشف. إذن تجربة محرجة وتجربة نوعا ما غريبة، لا يمكن تفسيرها ضمن منطلق المفاهيم الكلاسيكية. وكما لاحظت عيد مرة أخرى أن الموجة والجسيم صفتين متناقضتين. الجسيم متركز في نقطة معينة محددة في حيز من الفراغ، والموجة منتشرة تتوسع تتمدد في الفضاء. والكل يعرف الأمواج عندما نلقي قطعة حجر في بركة نلاحظ الأمواج كيف تتوسع، هكذا نتصور الأمواج. هلأ كمان هنا تجربة حاسمة، يعني توجد تجارب أكثر حسب، ولكن هذه التجربة كمان ضرورية لفهم هذه الطبيعة للإلكترون والجسيمات الأولية والفوتونات. هلأ لنفرض أنه الإلكترون موجي، خلاص طبعا الإلكترون موجي صحيح، ونقوم بتطبيق هذا الشيء. اختراع المجاهر الإلكترونية يعتمد على الطبيعة الموجية للإلكترون، بحيث يمكننا استخدام الإلكترونات كموجات، واستخدام بدل الضوء للتكبير، وهي أمواج قصيرة تستطيع أكثر من الموجات الضوئية، قادرين على الحصول على درجة تكبير أكبر من الموجات الضوئية. إذن يعني ظاهرة الموجة شيء أساسي بالإلكترون. طبعا هي مجرد للتذكرة يعني بهذا المجال، مجاهر الإلكترونية. الآن سنأخذ كمان نوعا ما تجربة أخرى هلأ، وهي لنحاول أن نعطي
نموذج كلاسيكي للإلكترون. إن النموذجين الكلاسيكيين هي الجسيم والموجي. لنفرض أن الإلكترون موجي. إذن التجربة الآن هي سنجري على الفوتونات، وكذلك الأمر على الإلكترونات. إذن سنعتبر أن الإلكترون موجي حسب مفهومنا التقليدي الكلاسيكي كموجي. هلا نحن نعلم أن الإلكترون جسيم أولي لا يمكن تقسيمه. الجسيمات الأولية لا يمكن تقسيمها، ولكن نعلم أيضا أن الأمواج يمكن شطرها وتقسيمها. الآن بين مفهوم الجسيم ومفهوم الموجي. الآن بالنسبة إلى انشطار الموجة الكهرومغناطيسية لنأخذ التجربة التالية، وذلك حسب الصورة التالية. سأتكلم عن التجربة بشكل عام. تقوم المرآة M، نضع هنا مرآة M نصف مفضدة بعكس جزء من الموجة الضوئية باتجاه الخلية الضوئية 1، وينفذ من خلالها الجزء الباقي إلى الخلية الضوئية 2. نستخدم من أجل ذلك ضوء وحيد اللون ذو تردد محدد. نستطيع بهذه التجربة أن نتحكم بحيث يصل إلى المرآة فوتون واحد، حيث نلاحظ أن كل خلية ضوئية تسجل طاقة قدرها طاقة الفوتون الكامل، ولا نلاحظ أي خلية ضوئية قد سجلت ربع طاقة الفوتون أو سدس طاقة الفوتون أو نصف طاقة الفوتون. فالفوتون هنا يصل كاملا إلى الخلية 1 أو الخلية 2. وبنفس الأسلوب يمكن اختبار الأمواج المواكبة للإلكترونات، ونلاحظ عدم انشطار الإلكترون. إذا تمثيل الإلكترون أو البروتون أو النيوترون بموجة عملية غير دقيقة. طبعا هلا هون البروتون أو النيوترون فيما مضى، يعني قبل 20 سنة أو أكثر، كان كل من البروتون والنيوترون تعتبر جسيمات أولية، ولكن الآن هي ليست جسيمات أولية. إذن الإلكترون، فإن تمثيل الإلكترون كموجة غير دقيق، وكل الجسيمات الأولية لا يمكن تمثيلها بموجة. وهذه الأشياء ليست بأمواج، هي الجسيمات الأولية ليست بأمواج. إذن ما نلاحظه هو وجود صعوبة كبيرة لطرح نموذج من الفيزياء الكلاسيكية نستطيع من خلاله تمثيل الإلكترون أو أي من الجسيمات الأولية. الآن بدأت مفاهيم ذات طبيعة فلسفية الظهور حول حقيقة هذا الإلكترون أو طبيعة هذا الإلكترون. سنجد أن هذه الأفكار لها أهميتها فيما بعد، حيث سيتم تطويرها في ميكانيك الكم وستأخذ معنى آخر. طبيعي سندرسها بطريقة أخرى، وطريقة ستكون ذات طابع غرائبي عجائبي مختلف. الآن نعرض هلا طريقة معاكسة كمان سنحاول نعمل بها، وذات طبيعة يعني ممارسة رياضية نظرية تقريبا حول
استخدام المفاهيم الكلاسيكية كمان ندور في هذا الإطار لبناء صورة جسيمية للإلكترون، أي نموذج كلاسيكي. إذن التجربة السابقة ما قدرنا نشطر كل التجارب، لأنه شطر إذا اعتبرنا الإلكترون موجة، ولكن هذه الموجة لا يمكن شطرة، يصل الخلية 1 الخلية 2 يصل إلكترون أو فوتون كامل، لا يمكن شطر الموجة الإلكترون. إذن مفهوم الموجة وهو مفهوم كلاسيكي كما ذكرنا، إعطاؤه للإلكترون غير. الآن نتكلم عن حقيقة الإلكترون. الآن سنحاول أن نعطي للإلكترون جسيم، طبيعة جسيمية. هل ممكن إعطاء طبيعة جسيمية؟ سنحاول ضمن المفاهيم الكلاسيكية محاولة إعطاء الإلكترون مفهوم الجسيم. هذه الصورة هي عبارة عن بعض للمعادلات سنتطرق إليها، ولكن أعرضها بهذا الشكل. لنشوف إذا كان بإمكاننا نحط نموذج كمان كلاسيكي، كمان دراسة حلوة يمكن نستمتع بها الدارسين في الفيزياء. نبحث أولا عن القوى التي تحفظ كيان الإلكترون، وما هو مقدار الكتلة الذاتية من كتلة الإلكترون، وما هو مقدار الكتلة الدائمة عن الحقل الكهروستاتيكي للإلكترون. يعني هلا الإلكترون يحمل حقل كهروستاتيكي، لديه حقل كهربائي ساكن. هلا إذا بدنا نعطيه نموذج سيخطر على بالنا نموذج أساسي، وهو أفضل شيء هو الكرة. نموذجا معقولا للإلكترون في الواقع، وهو كرة صغيرة منتظمة الشحنة تقريبا، لأنه يحمل شحنة ساكنة. نفرض نصف قطرها R. إذن وبهذا التصور ستتنافر أجزاء الإلكترون المشحونة بفعل الحقل الكهروستاتيكي، وبالتالي لابد من وجود قوة من نوع آخر تحفظ وحدة هذه الكرة للإلكترون. وهنا يظهر سؤال مهم: ما طبيعة هذه القوة التي تحفظ وحدة الإلكترون؟ هلا تعطى، إذن شو الطبيعة التي تمسك أجزاء الإلكترون مع بعضها البعض؟ شو طبيعي إذا كان كرة، فإن هذه كرة صغيرة وعليها شحنة ساكنة، فإن هذه الشحنة ستتنافر فيما بينها، وبالتالي ستبعد أجزاء. إذا كان هناك أجزاء الإلكترون ستتنافر أجزاء الإلكترون، بالتالي لابد من وجود قوة تحفظ هذا الإلكترون متماسكا. طبعا هذا الشيء مو وارد منه بالفيزياء تماما. هلا تعطى الطاقة لنبدأ بالمعادلات الرياضية. تعطى الطاقة الكهروستاتيكية للإلكترون كرة بالعلاقة التالية: الطاقة W تساوي 3/5 مضروبة ب E تربيع على R في جملة الوحدات CGSS هي سنتيمتر جرام ثاني. ما يهمنا في هذه العلاقة تناسب الطاقة الناتجة عن الشحنة
الكهربائي للإلكترون مع كل من شحنة الإلكترون ونصف قطر الإلكترون إذا جاز التعبير. وبالتالي فإن W تتوقف على كل من E الشحنة و R، ومنه يمكننا أن نكتب الآن M كتلة الإلكترون. سنكتبها على شكل مجموع جزئين لكتلة الإلكترون، وهي الكتلة E الناتجة ME الناتجة عن الطاقة الكهروستاتيكية حسب علاقة أينشتاين، والكتلة MI وهي الكتلة الذاتية للإلكترون تماما، حيث ME تساوي W على C تربيع، حيث C هي سرعة الضوء، ثابت سرعة الضوء. إذن الحقل الكهروستاتيكي الإلكترون يساهم بهذه الكتلة التي رمزنا لها بالرمز ME، وهي تساوي W على C تربيع. MI كما ذكرنا هي مقدار الكتلة الإلكترون الذاتية، ولكن السؤال المهم ما مدى كبر ME؟ W تساوي W على C تربيع. هل من الممكن أن تكون كتلة الإلكترون كلها تأتي من الطاقة الكهروستاتيكية للإلكترون؟ طبيعي الطاقة تكافئ الكتلة حسب علاقة أينشتاين، الطاقة E تساوي M ب C تربيع، إذن الكتلة تساوي M تساوي E على C تربيع. هنا رمزنا بالرمز W الطاقة الكهروستاتيكية. إذن يعني هل من الممكن أن تكون الطاقة أو الكتلة كلها تأتي من الطاقة الكهروستاتيكية؟ هلا الآن إذا اعتبرنا أنه كل الكتلة الإلكترون تأتي من الطاقة الكهروستاتيكية، فإننا نستطيع حساب R، حيث نجد قيمتها R تساوي 1.7 ضرب 10 قوة ناقص 13 سنتيمتر، وذلك من حساب استطعنا حساب طاقة الإلكترون أو قياس كتلته. فإذا اعتبرنا أن طاقة أن كتلة الإلكترون هي كلها من الطاقة الكهروستاتيكية، طبيعي نحن بالتجارب نستطيع حساب الكتلة، وبالتالي نستطيع حساب الطاقة، وبالتالي نستطيع تعيين نصف القطر، وبالتالي يصبح لدينا نصف القطر يساوي 1.7 ضرب 10 قوة ناقص 13 سنتيمتر، وهذا بالفعل صغير جدا، حيث تشير كل الحقائق التجريبية أن الإلكترون صغير جدا. طبعا هذا العدد R تساوي 1.7 ضرب 10 قوة ناقص 13، عدد صغير من أبعاد النواة تقريبا أو الذرة، ولكن نحن بحاجة إلى عدد أصغر، ولكننا لا نستطيع أن نجعله أصغر، وهو المطلوب يعني طبعا، حيث يعطى نصف قطر النواة لأي ذرة بالعلاقة التالية: R تساوي 1.5 مضروبة ب10 قوة ناقص 13 ضرب A قوة تلت سنتيمتر، حيث A هو العدد الكتلي للنواة. يعني عم نقارنه الآن هلا الإلكترون بنواة الذرة. طبيعي العدد الكتلي معروف هو مجموع البروتونات
النيوترونات. طبعا إذا أخذنا نحن بواحد في ذرة الهيدروجين بنلاحظ أنه الإلكترون أكبر من نواة ذرة الهيدروجين. إذا عوضنا ب A والعدد الكتلي ب1، ذرة الهيدروجين تتألف من بروتون واحد نواتها، تقريبا فبيطلع عنا الإلكترون حسب هذا المفهوم اللي اعتبرنا أنه الكتلة كلها عبارة عن طاقة كهروستاتيكية. فبنلاحظ أنه هو الإلكترون أكبر من البروتون، أكبر من البروتون منيح نواة ذرة الهيدروجين. وحتى نجعل نصف قطر، إذا نحن بحاجة لجعل نصف الإلكترون أصغر بكثير، وبالتالي يجب أن نتدبر أمر الطاقة MI، الطاقة الذاتية للإلكترون. نحن في البداية قلنا M تساوي ME زائد MI. إذا الطاقة الذاتية هنا يجب أن تكون سالبة. طبعا إذا فرضناها ما في أي مدلول يعني فيزيائي لأنه نجعل الطاقة MI سالبة أصغر من الصفر. هلا إذا يعني ما في أي، وبالتالي يعني ما في شيء يدل على هذا الشيء يعني بالفيزياء. إذا بهذه المحاولات الرياضية اللي أجريناها يتضح أنه الإلكترون قطره بيطلع أكبر من قطر البروتون. مش طبيعي، غير يعني تجريبيا مرفوض. هلا بما أنه بدنا نريد تصغير الإلكترون كثيرا، فلنحاول أن نحصل على أخرى. نفرض أن الإلكترون عبارة عن نقطة رياضية، نقطة هندسية، نقطة رياضية، يعني بدل مفهوم نصف قطر زيرو، يعني صفر، R تساوي صفر. أي أن الإلكترون هو نعتبره أجسام نقطية. طبعا الفيزياء فيها إشكالية الأجسام النقطية بالهندسة. جسيم نقطي أي R، يعني نحن نستخدم الجسيمات النقطية كمفهوم تقريبي وليس كاعتباره كحقيقة لطبيعة الإلكترون كجسيم نقطي، وهذا بدوره يقودنا لطاقة كهروستاتيكية هائلة للإلكترون لا نهائية، وأيضا إلى MI كتلة ذاتية سالبة لا نهائية أيضا، وهذا بدوره ليس له أي معنى إن كان في اعتبار الام اي اصغر من الصفر سالبة. وهنا اذا بنعتبره شو اسمه جسيم نقطي كمان يقودنا الى ام اي سالبة لا نهائية وطاقة كهروستاتيكية لا نهائية. وهذا إذا طبيعة الإلكترون لا يمكن فهمها بطريقة كلاسيكية وبطريقة تقليدية. وكما ذكرت في بداية هذا الدرس أنه الظواهر والمفاهيم الكلاسيكية والتي تعودنا عليها هي جسيمات وأمواج، وهذان المفهومان هما المفهومان الوحيدان لدراسة الظواهر في الطبيعة. فالطبيعة كما ندرسها في الفيزياء التقليدية هي إما جسيمات محددة أو أمواج. أما عن الطبيعة التي يبديها الإلكترون والجسيمات الأولية كالفوتون والإلكترونات وبقية الجسيمات الأولية كما لاحظنا في هذه التجارب طبيعة مختلفة جدا وعن مفاهيمنا الكلاسيكية تماما. إذن سنحاول في درس لاحق أو فيديو لاحق
بظن سنتطرق إلى هايزنبرغ وتفسير كوبنهاجن للفيزياء الكم. وفي دروس أخرى لاحقة سنتعرف أكثر على فلسفة ميكانيكا الكم وتجارب حاسمة رائعة جدا عن طبيعة الفيزياء الحديثة وما تحمله لنا من مفاجآت وأسرار. أعزائي المشاهدين على دروب الكلمة الصادقة، نلتقي. تحياتي لكم وشكرا لمشاهدتكم.